ممكن أدخل يا خانم؟ تعال أشرف، تعال تفضل لنشوف. شوفي، أنت كمان جاي تحاسبني؟ لا يا خانم، ما بيطلع لي، جاي خبرك. شو؟ اسماعيل لما كان عند عشيرة موران سمع شوية حكي. ايه، وشو هالحكي اللي سمعه؟ يافوز، يافوز رح يطلع من السجن. شو؟